السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخواني الكرام، أخواتي الكريمات. نتمنى صادق أن هذا الفيديو ديال اليوم ينال إعجابكم. كاين البرد في الحقيقة، الشهر لا إله إلا. المهم اليوم كيف ما شفتوا في العنوان، الفيسبوك فتحت منصة جديدة يعني أصحاب المحتويات الصوتية والمرئية. طبعا فتحت منصة جديدة باش يقدروا هاد الناس يستعملوا الموسيقى ديال الفيسبوك، يعني من دون استعمال أي مقطع صوتي لأي فنان معين، والذي بموجبه قد يؤدي إلى إقفال أو حذف الصفحة الخاصة بك على الفيسبوك. طبعا هذه المسألة انطلقت من خلالها يوتيوب الفيسبوك عفوا في منذ مدة تقريبا هذه. ان شاء الله اليوم غنتعرفوا على هذه المنصة وغنشوفوها كيفاش دايرة، وغادي نتكلموا فيها ان شاء الله. على بركة الله، هذا موقع مصدر التقنية استيك. سأترك لكم رابط المقال إن شاء الله أسفل الفيديو. إذن كما قلت أعلنت شركة جوجل اليوم الخميس متابعة قراءة مكتبة مقطوعات ومؤثرات صوتية مجانية من فيسبوك. هذا هو العنوان، مكتبة مقطوعات ومؤثرات صوتية للفيسبوك. افتح المقال. مكتبة مقطوعات ومؤثرات صوتية. مكتبة مقطوعات فيد تعتبر المادة الصوتية أحد العناصر الرئيسية في إنتاج الفيديو، لذا دائما ما يقضي صناع المحتوى المرئي الكثير من الوقت في البحث عن المؤثرات والمقطوعات المناسبة للفيديو، التي تكون غالبا تحمل حقوق ملكية فكرية ولا يمكن الحصول عليها مجانا. لهذا السبب أعلنت فيسبوك عن توفير مكتبة مقطوعات ومؤثرات صوتية مجانية لاستخدامها في مقاطعة الفيديو لدفع منشأ المحتوى قدم للنمو في فيسبوك. توفر المكتبة حاليا 1000 مقطوعة، فضلا عن أكثر من 1500 من المؤثرات الصوتية المجانية عالية الجودة والتي تعود ملكيتها إلى فيسبوك. كما تتيح أدوات اكتشاف سهلة الاستخدام لمتابعة المؤلفين والفنانين وتصفح الأصوات المتوفرة حسب النوع والمزاج والطول للعثور على المقاطع الصوتي. إذا بإمكانكم قراءة منهن الموضوع طبعا في الرابط الذي سأدرجه لكم في علبة الوصف. إذا سنفتح الآن الصفحة الخاصة بالمؤثرات. Sans titre fenêtre. Principal barre d'outils. Bouton de menu afficher des informations à propos du site. Barre d'adresse et de recherche édition. Sélectionnez https www.facebook.com sur une collection. Document inconnu. Document. Bande de son Facebook. Bande de son Facebook. Document. Bande de son Facebook. Aucun titre suivant. Vide. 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 انتظر ريتما تتم فتح الصفحة، وأستغل الوقت طبعا دعوتكم بالاشتراك في القناة، ضغط زر الإعجاب، كذلك أرجو تعليقكم على كل محتوياتنا. Vide. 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 Bande de son Facebook. Bande de son Facebook. عين عبد الرحيم الراشدي. بوتون. لا. Bande de son. أنا يعني عندما فتحت الصفحة لأول مرة طلب مني أن أقوم يعني بالموافقة على شروط الاستعمال الخاصة بهذا الخاصة بهذه الصفحة. قمت بالموافقة عليها طبعا، ولكنه لن يقدم لي طبعا الموافقة من جديد، فهذا فقط يعني إبلاغ لكم. سيطلب منكم طبعا الموافقة على شروط الاستعمال الخاصة بهذه المواد الصوتية. Onglet effet sonore. Onglet sélectionné. Onglet sélectionné morceaux. إذن هنا morceau. Onglet effet sonore. Séparateur. Onglet effet sonore. Onglet sélectionné morceaux. Bande de son. Onglet sélectionné morceaux. مثلا هنا الصون. Onglet effet sonore. Séparateur. Onglet effet sonore. أو effet sonore. Séparateur. Édition. Bouton bascule sous bouton bascule. 1500 vide. 1504 effet trouvé. 1500 effet trouvé، يعني 1500 effet sonore أو مؤثر صوتي. Vide. Effet sonore. Catégorie. Durée. Vide. Vide. La catégorie. Lien néo buzz 38 durée إلى آخره. vide. Lien néo buzz 38 des 39 lien. Lien collection. Lien. collection. Néo buzz. Industrie. صفر. Lien Valking. صفر. 01.
Lien Valking, une carbonnière trafic. 001, industriel, Neobuzz. Lien, Neobuzz. عشان نضغط هنا من هذا الرابط ثم انتظر. يعني عند Téléchargement ضغطي fenêtre. على أي Aujourd'hui titre. Lien Sparkling Water pour M4A. Arabe, anglais, français. Banque de son fait. Lien, Neobuzz. Lien, Neobuzz, industriel, 001. يعني Lien عند Valking. ضغطي على Lien أي Valking, une carbonnière trafic. 001. مثلا أضغط على Valking, une carbonnière trafic. Lien. سيقوم بتحميلها مباشرة. Téléchargement fenêtre. لا. Aujourd'hui titre. Valking, une carbonnière trafic. 1. Lien, Lien GI, Gravelnier, 46. Barre de progression, 44,9 KO, S4, barre de progression 88. تحميل 0 OS 587. Bouton. Lien afficher le dossier. Lien afficher le dossier. افيشي Téléchargement. طبعا أنا أقوم بالتحميل بواسطة Valking, une carbonnière trafic. 1. Google. M4A. كروم. أضغط عليه. Lecture en cours. إذن هذا هو المؤثر الصوتي. Téléchargement. إذا تجدون مؤثرات صوتية Arabe, anglais, français. متعددة Banque de son. في هذه الصفحة. مكتبة. إذا إخوتي الكرام، إلى هنا نصل إلى ختام هذه الفقرة القصيرة والتي أتمنى أن تنال إعجابكم. لا تنسوا دعمنا إخواني الكرام بالاشتراك، سبسكرايب أو أبوني في القناة، ضغط زر الإعجاب أو تعليق. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.